मैदानिया से तशरीफ लाते हैं अब्दुल बासित बिन अब्दुल रऊफ। अब्दुल बासित बिन अब्दुल रऊफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. صدق الله